الخبريه. الله يكون في عونك. لا ما عزمي على الخبريه. ربك بيبلي وبيعين. لا خير يا شباب. باب بيت خالتك ام محمود اليوم الصبح كان مفتوح، فاتوا النسوان لجوا لقوا البيت منكوش وخالتك عطتك عمره. شو عم تحكي؟ خالتي مسروقه ومقتوله؟ شوفي شو صاير. ما في شي خالتي، ما في شي، بس اختك ماتت. شو؟ قولي على عمتي اختي. قولي على عمتي. قولي بالك. قولي على عمتي. خلي جنبك. لا اله الا الله. الله يرحمها. الله يرحمها. لا اله الا الله. لا اله الا الله. لا اله الا الله.